السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تذكيرا بما سبق، كنا شفنا أن الشركة ولا لا سوسيتي في نهاية كل إكزرسيس كونطابل، ومن بعد ما كتحصل على واحد غيزيلطا نت، ديك الساعة خاصها تقسمها. كتقسمها لجوج حوايج: بارتي كتمشي لي ريزيرف، شفناها في الفيديو السابق. أنواع ديال لي ريزيرف: كاين ريزيرف ليغال، فاكولتاتيف، ستاتيتير، إلى غير ذلك. والبارتي اللي كتبقى كياخدوها لي زاكسيونير سو فورم دو ديفيدوند، يعني ارباح ديالهم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا انواع لي ديفيدوند، وغادي نشوفوا غنشوفوا كيفاش نتعاملوا مع لو غوبور انوفو، سوا سول ديبيتور سوا سول كريديتور. اول حاجه غادي نشوفوها هي انواع لي ديفيدوند، يعني دوك الارباح اللي كيحصلوا عليهم لي زاكسيونير ديال الشركه. اول تيب ديال لي ديفيدوند كيتسمى برومي ديفيدوند. هاد لو بروميي ديفيدوند اي بارفوا ستيبولي dans les statuts، يعني كيكون في الستاتي ديال الشركة. il représente une fraction du bénéfice، كيكون معبر عليه بواحد البورسونتاج، يعني داك البورسونتاج كيتخاد من الغيزيلطا نيت. في اي اكزرسيس كتقدر تلقى واحد البورسونتاج معين، يعني ماشي فيكس، على حساب شنو حققتي، سواء 6%، 8%، 7%، الى غير ذلك. يعني على حساب الريزلطا نيت كيتحدد هذاك البورسونتاج. هاد لو بورسونتاج في البرومي ديفيدوند كالكولي سور لو مونطون ليبيغي. يعني هنا الشرط ولا الاختلاف بين هاد البرومي ديفيدوند و سوبر ديفيدوند. علاش ما يجمعوهمش ويحطوا غير ديفيدوند واحد ويحسبوه؟ هنا فين كاين الفرق بين هاد لي دو تيب. علاش؟ كيف ما كتشوفوا هنا ان البرومي ديفيدوند قال لي كالكولي سور لو مونطون ليبيغي اي نون رومبورسي دو كابيتال سوسيال. الوغ الشرط هو ان الكابيتال في بعض المرات ما كيكونش مليبيري كامل. دونك مثلا عندك شركه فيها 5 ديال لي زاكسيونير ولا العدد ديالهم كيلكونك، دونك كيكون واحد العدد ديال لي زاكسيونير مثلا جايبين الكابيتال ديالهم كاملين، يعني مليبيري الكابيتال ديالهم اونتييرمون، ووحدين اخرين مثلا جايبين غير بارتي منه، يعني لي با ليبيري اونتييرمون، يعني كيكون غير بارسيالمون. الوغ في هذه الحاله ما يمكنش ياخذوا لي ديفيدوند بحال بحال. هادوك اللي جايبين لينا لي ديفيدوند البارتي ديال الكابيتال ديالهم كامل غادي يكونوا افونتاج على الاخرين، يعني غيكون عندهم واحد لافونتاج على بارابور لي زوطخ. اشنا هو هاد لافونتاج؟ هو في لي ديفيدوند انهم كياخذوا واحد البروميير ديفيدوند على الكابيتال اللي ماجي لونتربريز. وكيبقى لو سوبر ديفيدوند comme définition ديالو est la somme attribuée aux actionnaires par l'Assemblée générale ordinaire sur le solde éventuel du bénéfice distribuable. يعني من بعد ما كنحيدو بروميير ديفيدوند، داكشي اللي كيبقى لينا عاد باش كنعطيوه لي زاكسيونير. ولكن شنو الشرط؟ ان لو سوبر ديفيدوند كنعطيوه لكاع لي زاكسيون بدون ما نعرفوا واش مليبيرين اونتييرمون ولا بارسيالمون. كيف ما كتشوفوا لو سوبر ديفيدوند اي ديستريبيي ا توت لي زاكسيون، يعني العدد لي زاكسيون اللي كيكونوا لنا الكابيتال. ما كنشوفوش واش هذا جايب الكابيتال ولا هذا ما جايبوش، واش هذا جايب الكابيتال كامل ولا جايب غير بارتي منه. دونك هذا هو الشرط والاختلاف بين هاد لي دو تيب، ان البروميير ديفيدوند كيتعطى لو كابيتال ليبيري، لو سوبر ديفيدوند كيتعطى الكابيتال كامل. كيف ما كتشوفوا في التحت ديال كل ديفينيسيون في بروميير ديفيدوند كيفاش كيتحسب ولا كيف كنحسبوا calculer sur le montant libéré du capital. Par contre, le super dividende est calculé sur le montant total du capital. يعني ما كنبقاوش نشوفوا واش هذا جايب غير النص ولا جايب الكابيتال ديالو كامل، يعني كيكونوا هما دي بار كل واحد بشحال مساهم في الكابيتال ديال هذيك الشركه. غادي نمروا دابا لواحد البارتي جد مهمه، وهي كيفاش نفرقوا بين لي غوبور غانوفو. سبق وشفناهم انهم كينتميو مع لي ريزيرف، كاين واحد بينيفيسيير وواحد ديفيسيتير. الوغ في اش من حاله كيخرج لينا ديفيسيتير، وفي اش من حاله كيخرج لينا بينيفيسيير
وشنو الفرق بيناتهم وكيفاش كنتعاملوا معاهم فاش كنبغيو نافيكتيو الريزلت. نعتبر الريزلت نت دار واحد ليكزارسيس ان خرجت كتساوي لنا 2000 درهم. هذيك 2000 درهم غادي نديروا ليها لافيكتاسيون. اول حاجه قلنا كنحيدوا من الريزلت نت هي ريزيرف ليغال في حدود لو مينيموم ليغال اللي هو 5%. الوغ 5% من 2000 هي 100 درهم. دونك غادي نحطو كوم ريزيرف ليغال 100 درهم. شحال بقى لينا؟ خاصنا نافيكتيو، دونك غنديرو 2000 ناقص 100 بقات لينا 1900. هاد 1900 كيف ما كتشوفوا في لاكاز اللي بالزرق، هذيك 1900 غادي نعاودو نافيكتيوها. قررنا اننا نعطيو كوم اوتر ريزيرف 900 درهم، ونعطيو لي زاكسيونير، يعني نعطيو لي زاكسيونير واحد ديفيدوند ديال 1100 درهم. كيف ما كتشوفوا حنا عندنا غير 1900، ولكن عطينا لي زاكسيونير 1100 درهم، وعطينا الاوتر ريزيرف يعني حطيناه في الملكيه على ديسبوزيسيون دو لونتربريز 900 درهم. اذا في هذه الحاله لو غوبو غانوفو غيخرج لنا سول ديبيتور 100 درهم. ما معنى ذلك؟ معنى اننا افيكتينا واحد المبلغ اكثر من داكشي اللي عندنا. يعني كيف ما كتشوفوا 1100 زائد 900 راه كيتساوي 2000، ولكن حنا كانت بقات عندنا غير 1900، دونك غيخرج لنا العدد سالب وغيخرج هو 100 درهم. دونك هذا كيتسمى لو غوبو غانوفو سول ديبيتور، وهو اللي كيف ما سبق شفنا في الفيديو السابق انه كيتسمى غوبو غانوفو ديفيسيتير. الوغ هاد الغوبو غانوفو ديفيسيتير في ليكزارسيس الماجي غيخصنا نحيدوه هو الاول عاد باش داكشي اللي بقى لينا نافيكتيو. الوغ نفترض ان الريزلت نت ديال ليكزارسيس اللي كيتبع هذا، يعني اكزارسيس 1 بلس 1 خرجت كتساوي لينا 4100 درهم. هاد 4100 درهم هو لو بينيفيس اللي خاصنا نافيكتيوه. الوغ قبل ما نافيكتيو لي ريزيرف ليغال كنشوفوا واش عندنا شي غوبو غانوفو سول ديبيتور. ركزوا مزيان في هاد النقطه، خاص يكون عندنا غوبو غانوفو سول ديبيتور. في حاله ما كان كنقصوه هو اول ايطاب، ما كتبقاش ريزيرف ليغال هي اول ايطاب. وحاولوا تركزوا في هذه النقطه. شكون هو لو غوبو غانوفو اللي كنقصوه من ريزلت نت كاول مرحله؟ اللي هو غوبو غانوفو سول ديبيتور يعني كيكون ديفيسيتير. غادي نقصوا 100 درهم اللي كانت خارجه لنا في ليكزارسيس اللي فات، غادي تبقى لينا 4000. دونك هاد 4000 درهم هي اللي غادي نافيكتيو. ما غاديش نافيكتيو 4100 حيت حنا كانت عندنا كريدي، كانت عندنا واحد ديفيسيت ديال 100 درهم. الوغ هذيك 4000 غادي نحيدو منها اول حاجه ريزيرف ليغال في الحدود ديال المينيموم ليغال اللي هي 5%. 4000 5% كتساوي 200، دونك ريزيرف ليغال غنحطو فيه 200. شحال بقات لينا؟ بقات لينا 4000 ناقص 200 اللي هي 3800. هاد 3800 غادي نعاودو نحطو في اوت ريزيرف 800. غادي افيكتيو لي كونت ديال لي ريزيرف اللي بقاو سوا ستاتيتير سوا فاكولتاتيف سوا ريغلومونتي، غنحطو فيهم 800. وقررت لونتربريز انها تعطي لي زاكسيونير 2000 درهم كمثال. الوغ حنا كانت عندنا 3800 اللي باقا ما تافيكتاتش، عطينا 2000 لي زاكسيونير سو فورم دو ديفيدوند، وعطينا لي زوت ريزيرف يعني حطيناهم على ديسبوزيسيون دو لونتربريز 800 بما مجموعه 2800 درهم. حنا كانت عندنا 3800، الا حيدنا منها هاد الشيء اللي افيكتينا دابا دونك غادي يبقى عندنا واحد 1000 درهم زايده، يعني هذيك 1000 درهم ما فرقناهاش ما افيكتيناهاش على لي كونت. دونك في هذيك الحاله الا كان موجب كيتسمى لو غوبو غانوفو سولد كريديتور، يعني هو لو بينيفيسيير. وهذا لو غوبو غانوفو غنتظروا ثاني العام الماجي يعني ليكزارسيس 1 بلس 2، وغادي نشوفوا كيفاش حتى هو غادي نتعاملوا معاه. غير هو الاختلاف بينه وبين لو غوبو غانوفو سولد ديبيتور انه في العام الموالي ما كنزيدوش لو غوبو غانوفو هو الاول كيف ما الكاد السولد ديبيتور اللي كنحيدوه قبل ما نبداو نافيكتيو اي حاجه. هذا كيبقى كيمشي على حسب معطيات ديال ليكزارسيس، يعني ليكزارسيس كيتعطاك على شكل عوارض، يعني كل يعني معلومات تراتبيه، يعني كتبع انت التراتبيه ديال ليكزارسيس.
كتبقى فين ما عطاك شي معلومه كتزيدها ولا كتنقصها على حساب شنو كاين في ليكزارسيس. هاد لو روبو غانوفو سولد كريديتور يعني كيتحدد كيتنقص ولا كيتزاد في الحاله، يعني على حساب فين جا تراتبيا في ليكزارسيس. قال لك راه غادي يجي من بعد ما ندوطيو ريزيرف فاكولتاتيف، غادي ديرو من بعد لي ريزيرف فاكولتاتيف. قال لك غادي نخليه من بعد بروميي ديفيدوند، غادي تخليه من بعد بروميي ديفيدوند. شكون هو اللي ما كتشاورش عليه مطلقا؟ هو السول ديبيتور، هذاك هو اللي كتحيدو بلا ما يحتاج يقولها لك. دونك كتحيدو قبل ما تحط لي ريزيرف ليغال. في الفيديو الماجي ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا دي زيكزيرسيس في حالات متنوعة، يعني في الحالة ديال ان الكابيتال يكون ليبيري اونتييرمون وما يكونش لو غوبو غانوفو، وفي حالة انه يكون الكابيتال مليبيري اونتييرمون ويكون عندنا لو غوبو غانوفو سوا سولد ديبيتور سوا سولد كريديتور. وفي الحالة الأخرى غادي نشوفوا لا ليبيراسيون بارسيال دو كابيتال وكيفاش خاصنا نتعاملوا معها. وهذه هي اللي كتواجد بزاف في لي زيكزام وكيكونوا فيها باغ اكزومبل لا ليبيراسيون ديال دي بار كيكونوا او كور دو ليكزيرسيس اللي تحققات فيه هذيك الريزلطه اللي انت غادي تافيكتي. هنا فين كيتخلق مشكل، يعني كتولي تشوف هذاك لا بار ولا هذاك الكاغ اللي جانا في وسط العام، يعني بشحال ساهم في تحقيق هذيك النتيجه اللي انت غادي تافيكتي. دونك كتولي تشوف واش خاصك تدخلو مع بروميي ديفيدون ولا ما تدخلوش. يعني تما كيختلفوا الحالات ولا غادي نشوفوهم ان شاء الله.